أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. أمن هذا الذي هو جند لكم يرصوكم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم. قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير
الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين Surah Mulk discusses the greatness and vastness of Allah and gives examples of the beauty of the universe He created. It is a reminder to people that this whole kingdom belongs to Allah subhanahu wa ta'ala and He controls everything in it. Surah Al-Mulk gives 5 powerful lessons. First, the true meaning of power and authority. Surah Al-Mulk opens with a profound declaration. Second, life is a test and death is a part of that test. Third, reflect on creation to strengthen your faith. Fourth, the reality of the afterlife is unavoidable. 5. Gratitude and trust in Allah's protection. Reciting Surah Al-Mulk before sleep can truly change your spiritual life. This practice, encouraged by Prophet Muhammad, peace be upon him, offers many benefits. It can protect you from the trials of the grave, intercede for you on the day of judgment, and strengthen your connection with Allah.